يقتل إلا الفقراء. أحد الأوبئة قتل تقريبا 20 مليون شخص، أي بما يعادل 90% من سكان الأمريكتين. بتعرف إنه في وباء تقريبا أصاب أكثر من 500 مليون شخص وقتل أكثر من 50 مليون شخص. أحد الأوبئة تقريبا ضرب أوروبا، قتل بما يعادل 25 مليون شخص. وإحدى الإحصائيات بتحكي إنه كان بدها 200 عام لأوروبا حتى ترجع للعدد الطبيعي اللي كانت فيه. بتعرف إنه في وباء بس قتل 11,000 شخص وكانت تكلفته أكثر من 4.3 مليار دولار وخفض استثماراته بشكل كبير جدا. سلام، برحب فيكم في قناة ميديا روم. طبعا كنت بتمنى أنه تكون الأحوال أفضل من اللي إحنا فيه حاليا، لكن إن شاء الله فترة وبتعدي وهذا الوباء الله بيرفع عنا وبترجع الحياة لطبيعتها زي ما كانت أول وأحسن إن شاء الله. بالبداية بالنسبة لموضوعنا اليوم عن الأوبئة اللي تعرضت لها البشرية خلال العصور سواء حديثا أو قديما. أولا طاعون جستنيان. طبعا طاعون جستنيان حسب ما ذكر الموقع الأمريكي بزنس إنسايدر من خلال الكاتب ريدر كامبل، ذكر فيه أولا هذا الطاعون انتشر بالقرن السادس. وضع هذا الطاعون أو هذا الوباء حد للإمبراطورية البيزنطية اللي هي من خلال جستنيان الأول، وضع لها حد من التوسع والانتشار. طبعا قتل هذا الطاعون أو هذا الوباء من 30 إلى 50 مليون شخص. تقريبا بتحكي الإحصائيات إنه بما يعادل نص سكان الكرة الأرضية بهذيك الفترة. طبعا الإشي الوحيد اللي نحكي توقف بهذيك الفترة أو اللي صار أهم الأحداث إنه وضع حد وأضعف الإمبراطورية البيزنطية، حتى إنه بعض الحضارات استعادت الأراضي اللي كانت لهم أو الأراضي البيزنطية سواء بشمال إفريقيا وبعض الأجزاء من آسيا أو بالشرق الأوسط. هذا بالنسبة لطاعون جستنيان. الموت الأسود. في وباء طبعا سموه بالموت الأسود، انتشر ما بين عام 1347 لعام حسب الإحصائيات 1352. قتل هذا الفيروس بما يقارب 25 مليون شخص. وفي بعض الإحصائيات بتحكي إنه أخذت أوروبا فترة زمنية تقريبا 200 عام حتى ترجع أعداد الناس في أوروبا لعام 1347. كالعادة هذا الوباء made in China. حسب الدراسات تحكي إنه ممكن يكون آسيا والصين فيها أعداد أكبر بكثير الوفيات والإصابات كأوروبا، لكن بعتقدوا إنه هو الموطن الرئيسي من الصين. شو صار بعد هذا الوباء؟ اللي صار إنه مستوى معيشة الناجين ارتفعت، وحتى إنه خلق مزيد من فرص العمل للناجين، وأوقف الحروب لفترات قصيرة. الجدري. الكل فينا بيعرف اللي هو الجدري. انتشار الجدري كان ما بين القرن الخامس عشر والسابع عشر، وحسب ما ذكر الكاتب ريدر كامبل إنه عام 1492 لما اجوا الأوروبيين على القارتين الأمريكيتين جابوا معهم كثير من الأمراض، ومنها اللي هو الجدري. طبعا الجدري كان مرض قاتل ومعدي بشكل كبير، وقتل تقريبا 30% من المصابين بالجدري. بعديها الجدري أو هذا الوباء سمح للأوروبيين إنهم يستعمروا ويطوروا المناطق اللي تم إخلاءها، حتى إنه غير تاريخ القارتين لغاية وقتنا هذا. الوباء اللي بعده اللي هو الكوليرا. الكوليرا كانت الفترة اللي انتشر فيها هذا الوباء ما بين 1817 لغاية 1823، يعني تقريبا 5 سنوات. هذا الوباء هو وباء قاتل، الكوليرا، وانتشر بشكل كبير وقتل الملايين صراحة، إلا لما طلع دكتور اسمه هو بريطاني الجنسية اسمه جون سنو. طبعا لقى هو طرق حتى إنها توقف انتشار هذا الوباء وهذا الفيروس. الغريب في هذا الفيروس إنه كان نحكي يقتل الأعداد الكبيرة ويكون أضراره أكبر بالمناطق أو الدول الفقيرة اللي ما فيها تنمية اجتماعية منيحة، وكان تأثيره على الدول الغنية أقل بكثير من الدول الفقيرة، لأنه هو كفيروس أو كوباء كان يجي من الأكل والشرب الملوث بجراثيم معينة اللي هي كانت تسبب الكوليرا.
بسنة واحدة اللي هو عام 1918 لغاية 1919 انتشر اللي هو أحد فيروسات الإنفلونزا اللي هو الإنفلونزا الإسبانية. أصاب هذا الفيروس تقريبا 500 مليون شخص وقتل 50 مليون شخص. كانت فترة انتشار هذا الوباء نحكي بنهاية الحرب العالمية الأولى، تقريبا بنهايتها انتشر هذا الوباء. زي عنا حاليا بالفترة اللي بنعيشها احنا في منظمة الصحة العالمية. بالفترة هذيك ما كانت نحكي المنظمات المعنية بالصحة عندها وسائل كافية حتى تعمل أبحاث أو إنها تلاقي طرق إنها توقف من انتشار هاي الفيروسات. الوباء الآخر اللي هو إنفلونزا هونغ كونغ. بعد 50 سنة من الإنفلونزا الإسبانية ظهر فيروس أو إنفلونزا اللي هي إنفلونزا هونغ كونغ. انتشرت تقريبا هذا الوباء عام 1968 أي بعد 50 سنة من الإنفلونزا الإسبانية. بتشير الإحصائيات أنه هذا قتل الفيروس أو هذا الوباء تقريبا 1,000,000 شخص، وكان عشرهم بالولايات المتحدة. هذا الوباء اللي هو الناتج عن الإنفلونزا هو الوباء الثالث اللي بيصير بالقرن العشرين. في عنا الإنفلونزا الإسبانية، وفي برضو عام 1957 انتشر فيروس اللي هو الإنفلونزا الآسيوية، لكن ما كان قاتل بشكل كبير مثل الإنفلونزا الإسبانية أو إنفلونزا هونغ كونغ. إنه هذا الفيروس اللي هو الإنفلونزا الآسيوية اللي ظهر عام 1957 تطور الفيروس ورد رجع بعد 10 سنوات اللي هو الإنفلونزا هونغ كونغ. في عام 2002 انتشر وباء اسمه المتلازمة التنفسية الحادة. حسب ما أشار إليه الكاتب ريدر كامبل إنه هذا الوباء هو مرض من أحد فيروسات كورونا 7، وبيشبه التركيب الوراثي تبع هذا الفيروس بيشبه كثير كورونا اللي حاليا موجود. طبعا ما كان نحكي هذا الوباء قاتل بنسبة كبيرة، لأنه أصاب تقريبا 8,000 شخص، قتل بينهم 775 شخص حسب الإحصائيات. وكان بلد المنشأ أو أول ما ظهر هذا الوباء في مقاطعة صينية اسمها غواندونغ. السلطات المعنية بالصحة استجابت لهذا الوباء بشكل كبير، وتم إعلانه كوباء متفشي ب26 دولة بعام 2003. كانت السلطات المعنية بالصحة استجابت بشكل كبير لهذا الوباء، وعزلوا المناطق الموبوءة والأشخاص اللي أصابهم هذا المرض حتى أنه منعوا من انتشاره بشكل كبير. إنفلونزا الخنازير، هذا الوباء أو هذا الفيروس الكل سمع عنه. أنا منه علي صراحة لحقته، أما الفيروسات اللي قبلها صراحة ما كنت أسمع عنها إلا بعد ما بحثت وقرأت عنها. إنفلونزا الخنازير. إنفلونزا الخنازير انتشر عام 2009. سبب تسميته بإنفلونزا الخنازير لأنه بيعتقدوا أنه انتشر من الخنازير للبشر. أصاب الفيروس تقريبا 60 مليون شخص، وقتل من 150,000 لغاية 500,000 شخص حسب الإحصائيات. أخيرا اللي هو وباء إيبولا. انتشر فيروس إيبولا عام 2014. طبعا سموه بهذا الاسم لأنه على اسم نهر كان قريب من المنطقة أو القرية اللي أصابهم هذا الوباء، اللي هي كانت في جمهورية غينيا عام 2014. كان تأثيره محدود لهذا الفيروس، لكن كان قاتل بشكل كبير. أثر أكثر إشي على جنوب إفريقيا في ليبيريا، سيراليون وغينيا، حتى أنه صراحة دمرهم اقتصاديا. يعني انخفضت عندهم الاستثمارات بشكل كبير بهذيك الفترة. وحسب الإحصائيات بتحكي أنه قتل 11,000 شخص من أصل 30,000 شخص. يعني الوباء بس أصاب 30,000 شخص وقتل منهم 11,000 شخص. وقدرت تكلفة هذا الوباء 4.3 مليار دولار. بالنهاية التقديرات بتحكي أنه فيروس كورونا أو الوباء اللي إحنا عايشينه حاليا رح يصيب ما بين 40 لغاية 70% من سكان العالم. وحسب الدراسة اللي نشرتها الجامعة الوطنية الأسترالية إنه فيروس كورونا رح يقتل الملايين، وراح تكون التكلفة للناتج المحلي العالمي 2.4 تريليون دولار. إن شاء الله يا رب هاي الدراسة غلط، وإن شاء الله إنه ربنا بيبعده عنا وما يكون يسبب أي سوء أو مكروه لأي حدا بنحبه. وبالنهاية يعني إحنا مرينا بأوبئة كثير وتعلمنا.
الفيروس هذا اللي احنا عايشينه سريع جدا. انا مش دكتور، بس صراحة يعني اللي احنا شايفينه انه بنتشر بشكل كبير، والحل الوحيد له اللي هو العزل نحكي حظر التجوال زي اللي حاليا موجود عندنا. ديروا بالكم على حالكم، انتبهوا، وإن شاء الله يا رب إنه هذا الوباء بروح بشكل كبير وما بنخسر خسائر كبيرة مقابل هاي الفترة. بتمنى لكم كل خير. سامحونا إذا في أي تقصير أو أي إشي مرقنا عنه بسرعة، لكن بدناش يعني الحلقات تكون كبيرة. لا تنسى تعمل سبسكرايب ولايك، وأي كومنت، أي ملاحظة بتشوفها يا ريت تشاركنا فيها بالأسفل. سلام.